كي نديرو نقعدوا برا. ها l'hôtel خرجنا، رانا برا، دير l'hôtel، ورينا l'hôtel اللي رانا في l'hôtel. خرجنا من l'hôtel، قلنا ما كانش. هضروا على روحكم مع الدراري، سيد رئيس، الدراري بزاو الصغار، نقعدوا برا في البرد والحمان، نتراماو حنايا بلادنا وباسبورات، عندنا باسبورات جزائريين، وتقولوا باللي الجزائر. انا ولادي ما قيسهمش برا وانت قصتنا برا، ما فهمتش. حنا نهار اللي كنت تحوس علينا فوطو فوطينا عليك، ومن بعد finalement نقعدوا برا، ما فهمتش انا هادي. سيدي الرئيس، رانا ب les passeports تاعنا وب les billets تاعنا، عندنا les billets تاعنا. حلوا علينا les vols، ديروا لنا الاجلاء، دونا ردونا لولادنا، دونا ردونا لمواتنا، راهم والدينا راهم محروقين علينا. حنا رانا قاعدين برا سيد الرئيس، من نروحوا للقنصليه يحاوزنا ويجيب لنا la police يضربونا. هذه هي اللي تقولوا بلادنا بلادنا، ولادنا ما نسمحوش فيهم. سيد الرئيس، دير لنا حل، رانا ولادك وراك تقول لنا ولادك. بين لنا بلي نتايا و président نتكلوا عليك ورانا عاطينك الجزائر. هذه هي الجزائر، الحرية الديمقراطيه. ما فهمناش. انا عندي المغرب خير من الجزائر، من الملك تاعهم راه دالهم الاجلاء وجلاهم، كاع الناس دات ولادها، بقينا حنا الجزائر قاعدين مقيوسين. واليوم خرجونا من les hôtels، معانا المرضى سيد رئيس. المرضى، هضروا على روحكم يا ناس، هضروا على روحكم، هضروا على روحكم، وصلوا حقكم لبلادكم. ما راناش نطلبوا باش نطلبوا في الاجلاء لبلاد واحدة اخرى، هذه بلادنا الجزائر ونسالوا فيها وعندنا les passeports. خرجنا باش نداوو، خرجنا باش نقرو، خرجنا، ما خرجناش حنايا نحوسو، وكاع خرجنا نحوسو، خرجنا نحوسو بدراهمنا. سيد رئيس، حلوا علينا les vols، ما راناش نطلبوا عليكم.